السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لي ريغلومون بار ايفي دو كوميرس. في الحلقه اللي فاتت كنا شفنا الريغلومون بار لا كيس بار شيك. دابا غادي نشوفوا الريغلومون بار لي زيفي دو كوميرس. دونك اولا شنو هما ان ايفي دو كوميرس؟ الوغ ان ايفي دو كوميرس هو وثيقه نيغوسيابل، يعني كنبيعو كنشريو فيها، ريبريزونطون اون كريونس اللي كتمثل واحد القيمه ماليه اللي خاصو يعطيها لك شي واحد. كتخلص ماشي في واحد الزمن، مده زمنيه كثيره، مثلا عام عامين 3 سنين، لا، كتخلص في قل ما عام مثلا بصفه قصوى. هنا غير لو سونس ديال كور تيرم. داكوغ. دونك هاد لي برينسيپaux effets de commerce sont lettre de change ou traite. حنا كنقولوا بالدارجه كنقولوا تريتا، تخلص واحد التريتا. اذا التريتا هي لا lettre de change ou traite. Le billet ordre حتى هو c'est un effet de commerce. Donc نبداو دابا بالتريتا ولا la lettre de change ou bien la traite. C'est un écrit par lequel un créancier هو التيغور. دابا هنا كنهضروا على لي زيبيلاسيون، الاسماء اللي كنعطيو لكل واحد فيهم. اولا عندنا لو فورنيسور. دابا في واحد العلاقه اللي انت كتمشي تشري من عند شي واحد، الا هو بغى يصبر عليك كما كنقولوا، يصبر عليك، ما بغاش يصبر عليك، خاصو هو واحد الوثيقه اللي غتضمن ليه حقه. اذا باش تضمن ليه حقه هو كيخرج واحد الورقه، كيصاوب واحد الورقه سميتها ليتر دو شونج ولا التريده، وكيطلب منك انك تكتب واحد التاريخ وتسني فيها وتكتب القيمه اللي انت خصك تعطيها ليه، يعني الدين ديالك في واحد التاريخ محدد وواحد القيمه محدده. والواحد الانسان اما يقدر يقول لك مثلا، دابا يقول لك دابا هو انت خصك تعطيني 200,000 درهم، كتبها. الله، انا خصني نعطي 200,000 درهم لواحد السيد، كتبها انت او بروفي لذاك بروفيل داك السيد. اذا كتكتبها ليه، كتكتب ليه تما، كتكتب ليه الاخر كو انك انت خاصك تعطي لفلان في التاريخ فلان فلاني القيمه كذا. واخا. دابا عندنا السميات، بعدا نبداو بالسميات. عندنا لو تيغور. لو تيغور هو الفورنيسور، مثلا هو السيد اللي خاصك تعطيه الفلوس، واللي السيد في الاول خديتي ما عنده شي حاجه، مثلا الفورنيسور ديالك. وعندك لو تيغي هو انت اللي كتساليه، خاصك تعطيه الفلوس هو انت. وكاين لو بينيفيسيير هو مثلا داك السيد قال لك اعطيه لداك السيد، مثلا انت كتجاجا معاه كما كنقولوا، كتجاجا معاه باش في التاريخ فلان فلاني تعطيه هاد القيمه فلان فلانيه لهاد السيد الاخر، الشخصيه الثالثه اللي كاينه في هاد الوضعيه. اذا هنا عندنا لو تيغور، عندنا لو كليون اللي هو لو تيغي، وعندنا لو بينيفيسيير. داكوغ. دونك هنا كاين بيناتهم ان اوردر دو بايمون، حقاش هو اللي كيعطي الامر باش تخلص شكون، باش تخلص فلان بينيفيسيير. واخا. دابا هذا هو لا ليتر دو شونج. دابا حنا هنا ما غاديش نهضروا على، ما كنركزوش على كل ما هو قانوني الى اخره، كنركزوا على الحوايج اللي هي المحاسبه، يعني كيفاش كومون on va comptabiliser les lettres de change, comment on va déjà la création, en fait l'endossement, ou après on va faire l'escompte, après l'échéance, rédiger l'échéance.
دونك هنا بصفه عامه كنهضروا دابا على غنهضروا في هذه الحلقه على لوندوسمون. لوندوسمون شنو هو غنشوفوه من بعد. دونك كملوا بعدا نشوفوا بعدا كومون غتكون لا بروسيدور ديال كيفاش غادي نسجلوا هاد لي في دو كوميرس، كيفاش غنسجلوه في لا كونطابيليتي. واخا اذا عندنا النوع الثاني ديال لي في دو كوميرس هو البيا اوردر. alors le billet ordre c'est un écrit par lequel un débiteur appelé souscripteur s'engage à payer la somme due à l'échéance à son créancier. إذن هاد ورقة اللي كيصاوبها شكون كيصاوبها؟ الكليان، حقاش الكليان اللي خاصو يخلص هو لو ديبيتور، اللي خاصو يخلص كنسميوه لو ديبيتور. ما تنساوش المسألة. لو ديبيتور ابلي اوسي سوسكريبتور هو اللي كيكتب puisque il souscrit s'engage à payer la somme due à l'échéance à son créancier. هو اللي خاصو يخلص واحد القيمه محدده في واحد الوقت محدد للفورنيسور ديالو مثلا، داكوغ، ولا لواحد البينيفيسير اللي الفورنيسور هو اللي حدو، لان اساسا الدين بينه وبين الفورنيسور، بينه وبين السيد اللي كنبيع لك السلعه مثلا، ولا بينو وبينك شي فلوس. المهم في هذا الاطار. دونك هنا بلا ما نهضروا على البيا اوردر حقاش فيه بزاف ديال الحوايج. مثلا او هنا لا دات، هنا فلان s'engage de payer فلان contre le présent billet à l'ordre de flan, la somme de X, somme en toutes lettres suivie du mot dirham. Donc en dirham. هنا كاين souscripteur اللي قلنا هو الكليان، و bien sûr la domiciliation هنا كاين le numéro وتما le timbre fiscal. D'accord. Donc bon pour aval, bon هادو موديل هذا ça nous intéresse pas en fait parce que قلنا حنا ما كنهضروش دابا حنا على tout ce qui est ما كنهضروش على حاجه قانونيه، كنهضروا على المحاسبه كونطابيليتي. داكوغ. ولكن خصنا نعرفوا شي حوايج، مثلا حوايج اللي هي مهمه. لو رول دي زافي دو كوميرس. اذا شنو هو الدور ديال زافي دو كوميرس؟ عندك الدور ديال الضمان، كيضمن لك فلوسك في واحد الوقت محدد. اولا هذه الاولى. الثانيه هو اداه اللي تأديات الدين ديالك. ثالثا هي اداه لإعادة اما للتمويل ولا اعاده التمويل، مهم كتمول بها. بمعنى كيجيك مثلا هنا كنسميوه هذا لي سكونط، حقاش كيكون عندك مثلا بزاف ديال الزافي د كوميرس مثلا يمكن لك دير لهم لي سكونط. شنو هو لي سكونط؟ كديهم للبنكه وكتقول للبنكه شدوا هذا الزافي د كوميرس نقصوا لي شي بركه مثلا و عطوها لي فلوس. اذا هذه لوبيراسيون ديال لي سكونط بصفه يعني عامه. ان موين دو بايمون بيان سور، حقاش تقدر تستعمل هادوك لي زافي د كوميرس بحال الفلوس. مثلا كتشد فلوس مثلا عند فلان تعطيهم فلان بحال هكاك. دونك كنسميوها هاد القضيه هاد لا باساسيون كنسميوها لوندوسمون او بروفيل واحد اخر. يعني كتكتب في اللور كتكتب السميه، كتكتب هذه غتكون اوندوسي للسيد فلان فلاني كذا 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 ديالو. اذا وغاديش نوريو الطريقه كيفاش غادي تكون اوندوسي الى اخره، حقاش حنا ما كنهتموش بهادشي. اذا دابا نشوفوا كومون فا فير لا كرياسيون. On va voir comment on va faire la création des effets de commerce. Donc si
فوالا. الوغ هنا كنقولوا لان لا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس جوج الحوايج ما كنديروا هاد لي زيكريتور اللي غنشوفوا دابا في دو شوز. الوغ الا كانت اون تريت بقاش نقول لنا لا تريت شكون اللي كيصاوبها؟ لا تريت كيصاوبها الفورنيسور ولكن كيسني عليها شكون؟ الكليان. اذا حتى كتكون لاكسبتاسيون ديال الكليان عاد كندوزو هاد لي زوبيراسيون اللي غنشوفوا دابا. في الحاله الثانيه شنو هي؟ الكليان حتى هو براسو كيكتب ان بيي ا اوردر ا لوردر دو مسيو تا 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 وكيسني عليه. عاد كنكتبوا هادشي داكور غنشوفوه دابا. اذا الا كان كليان ودار ان effet de commerce وعطى ان effet de commerce الفورنيسور ديالو شنو كيسكون كريديت؟ اون كريديت لو كونت 14 44 15 44 15 fournisseur effet à payer. واخا ensuite on débite شنو؟ on débite 44 11 fournisseur. داكور دونك هنا شنو عندنا؟ عندنا 44 15 اللي هو كيكون كريديتي و 44 11 اللي كيكون ديبيتي. علاش 44 11 ديبيتي؟ 44 11 ديبيتي لان اساسا هو في الاول كان كريديتي دونك كان ديبيتي باش كنحيدوه من لو كونت فورنيسور كندوزوه الفورنيسور اف ا بيي. علاش؟ حقاش دابا عطيناه لي في اللي خاصنا حنا نخلصو داكشي اللي سميتو اف ا بيي. واخا دوزو الفورنيسور الى حنا فورنيسور دونك حنا غادي نشدو ان افي داكور. دونك شنو هي العمليه اللي كنديرو؟ اون ديبيت لو كونت 34 25 34 25 نقلبوا عليه في البلان كونطابل. ديما قلت لكم بان البلان كونطابل ديما كيكون حدانا ما كنعرفوش فوقاش نقدروا نحتاجوه. كليون افي ا ريسيفوار داكور. دونك كليون افي ا ريسيفوار on crédite le compte 34 21. Pourquoi on crédite le compte 34 21? D'accord. Parce que à la base, le compte qu'un débité. Parce que c'est un compte de créance. Un compte créance. Donc un compte créance كان تما في الفوق كان تما في الديبي. دونك باش نحيدوه حنا هذيك لاصوم هذيك القيمه هذا المال نحيدوها من تما ونحطوها في كونت اخر اللي شدينا عنده شدينا عليه واحد l'effet de commerce. Idem, on débite 34,25 client effet à recevoir. Bien. Deux d'abord, l'exercice d'application اللي غنشوفه. Alors, exercice d'application. 15/4 l'entreprise Farah a envoyé à son client Salim la facture suivante. Alors, entreprise Farah qui m'a dit doit Salim, client doit Salim, facture 140 تاريخ 15 شهر 4 2013. Le montant هو 7800 درهم. لا غوميز اللي هي 5% ديال 7800 درهم هي 390 درهم. عاود تأكدت منها 390 درهم. نت كوميرسيال اذا 7410. بور فورفيتير هو ترونسبور اللي دارو فرح لسالم شدا ليه السلعه هي 500 درهم فورفيتير. واخا اذا لان كنا هضرنا على هذا الشيء في لي اوبيراسيون كورونت. توتال اور تاكس هو 7910 دراهم بطبيعه الحال. تي في هي 20% ديال الاخر اذا 1582 درهم. لو نت ابيي هو 9492 درهم. واخا داكور. دابا كنظن الفاكتوره واضحه. دابا ندوزو لي زوبيراسيون. الوغ هنا عندنا ماشي ندوزو لي زوبيراسيون نشوفو شنو وقع من بعد. ديما خصنا نمشيو على حسب لونشينمون يعني
التسلسل الزمني ديال الاحداث. 20 شهر 4 فرح tire sur Salim la lettre de change numéro 32 au 31-5. Le 23-4 Salim accepte la lettre de change numéro 32. D'accord. إذن دابا هنا عرفنا بأن une lettre de change مزيان. إذن شكون اللي كيصاوب لا lettre de change؟ هادشي في الدرس. شكون اللي كيصاوب لا lettre de change؟ كيصاوبها الفورنيسور. الفورنيسور هنا شكون؟ هنا فرح. مزيان. وشكون اللي كيسنيها عليها سليم كليان. واخ مزيان. اذا دابا هنا عندنا 3 ديال التواريخ. اسمحوا لي عندنا هنا 3 ديال التواريخ. التاريخ الاول هو 15 شهر 4 التاريخ الثاني هو 20 شهر 4 والتاريخ الثالث هو 23 شهر 4 مزيان. المطلوب منا بطبيعة الحال كما جرت العادة passer les écritures au journal de l'entreprise فرح qui est une entreprise industrielle. هنا l'entreprise industrielle غير باش نرميو البال مع جوج الحوايج. achat de quoi, vente de quoi. هنا بما انها c'est une entreprise industrielle donc on doit vente de biens produits au Maroc. D'accord. Donc كتكون سليم qui est une entreprise commerciale. D'accord. دونك غتكون خدامه فاش في البيع والشراء بيان سور غتبيع وغتشري. دونك هي بالنسبه لي في لا لوجيك ديالها او طون كونتربريز غادي نهضروا على فونت دو achat دو مارشانديز. داكور. دونك المهم دابا خلينا نكونسونطرو بعدا على فرح. شوفوا فرح شنو دوزات في الجورنال ديالها. الوغ فرح شنو دارت بعدا؟ Elle a constaté la créance qu'elle a envers Salim. باش elle a débité la somme ديالو داكشي اللي خاصو يعطينا سليم هو 9492 اللي خاصو يعطينا سليم. شي اللي خاصو يعطينا بلو كونت شنو؟ بلو كونت 34 21 مزيان كي ديبيتي. علاش؟ لان الفلوس ديالنا فين مشاو لتما مشاو لداك لو كونت اللي سميتو كريونس هو سميتو كريونس. داكور. دونك منين جاو الفلوس؟ جاو من لا فونت دو مارشانديز، جاو من البور. بحال كيقولوا شنو هما الاسباب هما لا فونت دو مارشانديز، الاسباب هما البور افري اكسيسوار فاكتوري وهما ايزا تي في فاكتوري زعما الضريبه. المهم 7410 ترونسبور 500 درهم، ايزا تي في فاكتوري 1582 درهم مزيان. وكنكتبوا لتحت bien sûr une remarque sur la nature de l'opération. Facture numéro 140. Voilà 140. Donc le 20 هنا ندوزو واحد القضيه. حنا كنشوفوا le 20 مثلا le 24 فرح tire sur Salim la lettre de change numéro هنا هي la lettre de change numéro 32 au 31-5. alors on se demande علاش ما مكتوباش تما. alors ما تنساوش حاجه اللي قلنا في الاول. قلنا بان منين كتكون لا ليتر دو شونج مازال ما تسناتش من الكليان ما كنديرو حتى شي اوبيراسيون حتى يسنيها الكليان حتى كتكون فالابل قانونيا كتكون فالابل. داكوغ. هذه الصفه الاولى. الوغ دوزو الصفه صفه الحاله الثانيه هي ملي كتكون عندنا ان بيا اوردر. البيا اوردر هو اللي لان هو الكليان اللي كيصاوبوه هو اللي كيسني عليه، غير كيسني عليه كيصاوبو الكليان كيسني عليه صافي تما كنكتبوه. دونك دابا حنا بالنسبه لونتربريز فرح هي اللي يلا تيغي هاد الشركه اللي دابا حنا كنصاوبوا لها الكونطابيلتي ديالها هي الا تيغي لا ليتر دو شونج، ولكن مازال ما قبل عليها في لو 20 مازال ما قبل عليها سليم. اذا كيسكون في كنتسناو لو 23 سليم اكسبت لا ليتر دو شونج نيميرو 32. دونك تما شنو كنديرو؟ كنحيدو هذيك القيمه ديال المال اللي كانت عندنا اون كريونس في داك لو كونت، كنحيدوها كنحولوها للكونت اخر دو كريونس. غير هو داك لو كونت شنو فيه كاع لي زيفي اللي
عندنا des effets où on va recevoir. C'est une créance qui n'a pas changé, ما تبدلاتش الطبيعة ديالها. créance ماشي فلوس، ولكن créance هو اللي كاين راه عندنا واحد الورقة اللي هي ضامنة. داكشي كنقولوا effet à recevoir. وكان ديبيتيو لو كونت 34-25. داكور. دونك دابا بالنسبة لهاد الحالة، إذا هنا غنشوفو كليون سالم ها هو، هنا كان كريديتي وهنا كان ديبيتي. إذا تانولا من هاد لو كونت، كليون سالم تانولا من كليون مبقاش، ولات لا سوم هنا اللي ولات ديبيتي. دونك لا سوم ولات هنا. داكوغ. اوكي. دابا اجي نشوفو بور لونتربريز سالم. زعما شكون سالم؟ هو الكليون. الكليون شنو دار؟ الكليون شرا لا مارشانديز. حنا قلنا هنا كاين الفرق. achat de marchandises هنا vente de biens et produits au Maroc. Donc علاش؟ لأن سالم c'est une entreprise commerciale. Donc ok. Donc 6111 transport sur achat. transport sur achat puisque هو خلص الترونسبور، لكن الشركة الأخرى اللي دارتو الفورنيسور اللي دار لو سيرفيس. Donc 71-21 qui a été débité. État des faits récupérables a été débité. D'accord. Un numéro de compte. En fait, je crois pas. C'est-à-dire, non, état des faits récupérables, ça m'étonne que ce soit ça. C'est pas ça. État des faits récupérables, c'est pas ça. C'est 34. État des faits récupérables sur les charges. Alors, 34, 55, 2. Des fois, on fait des erreurs. Hein. Bon. ماشي مشكل، كنديرو أخطاء. ماشي مشكل. état des faits récupérables sur les charges. إذا 1582. هنا شنو درنا؟ هنا on a constaté la dette. هنا قلنا بأن كاينة une dette. La dette شنو هي؟ la dette هي fournisseur فرح. donc fournisseur كتبنا بأن علينا اون دات، علينا واحد الدين الفرح بالقيمه ديال 9492 فاصله جوج. واخا وصلنا لو 23. لو 23 فاش حنا سنينا، انا سليم انا سنيت في لو 23 مزيان ماشي مشكل. في لو 23 شنو سنيت اون لتر دو شونج اللي هو دارها فرح نيميرو 32. داكشي كتبنا لتر دو شونج نيميرو 32 اكسبتي. دونك فورنيسور فرح il a accepté. Il a plutôt émis هو اللي حطا وانا جا accepté. مزيان. دونك فورنيسور فرح هنا كان كريديتي وهنا ولا ديبيتي. دونك لا ميم لوجيك كو لو كليون تما هنا ولا ديبيتي. دونك انولي. دونك لا سوم الى جينا حطنا في الكونت شيماتيك هنا كريديتي ومن بعد هنا ولا ديبيتي. دونك لو سولد ولا ايكال ا زيرو، ولا كيكون صفر. وفين حطينا هذاك لاغور؟ حطيناه فورنيسور effet à payer. donc c'est une dette حطيناها في لا كلاس ديال لي ديت 4415 que toujours on regarde le plan comptable. ديما كنركزو مع البلان comptable. fournisseur effet à payer effectivement le numéro de compte 44 15. واخا دابا هذا التمرين، هذا التمرين ديال لا كرياسيون ديال ليفي دو كوميرس. قلنا بينا كاين واحد ليفي دو كوميرس. دابا غادي نشوفوا كيفاش هاد لي زيفي دو كوميرس كما قلنا في التعريف الى اخره. كي جوج الحوايج، كيفاش يمكن لينا ندوزو لشي واحد اخر، وكيفاش يمكن لينا نرجعوه فلوس. هي موين دو بايمون. ان موين دو بايمون هو لوندوسمون، هو نديرو على الظهر ديالو بان هاد ليفي ولا او بروفي دو فلان واحد اخر، ولا نشدو هاد لي سكونط ندفعوه للبنكه ولا البنكه تعطيه لنا فلوس. واخا دابا اجي نشوفو شنو هو لوندوسمون. دابا في هاد الحلقه غادي
درنا لا كرياسيون. دابا غادي نديرو لوندوسمون. من بعد في الحلقه الاخرى اللي من مورا هذه غادي نهضروا على لي سكونت. لي سكونت اللي كنديرو ديال لي زيفي دو كوميرس مع لا بنك. داكور لا بنك. دونك un endossement, un effet de commerce peut être transmis par une mention opposée aux versions de l'effet de commerce, associée de la signature de son auteur, et suivie d'une remise matérielle du titre. D'accord. Cette opération est appelée endossement. Donc le مهم هنا كنقولوا بان l'effet de commerce كان يكون عندنا effet de commerce مثلا وكنشدوه كنقلبوه كنكتبوا اسم ديال فلان سميتو الحوايج سميتو كنعطيوه هاد لو لين هاد l'effet de commerce هذا بحال اللي كنقولوا كان بحال كنعطيوه ليه كنعطيوه لفلان هادشي اللي كنقولوا بالخرز كنكتبوا payer à l'ordre de. المهم les différentes parties في هذه الحاله كنهضروا على ان اندوسمون ترانزلاتيف. كيفاش ترانزلاتيف؟ زعما qui a été transféré la propriété ou l'usufruit il a été transféré من فلان لفلان. دونك داز ليه لا بروبريتي وداز ليه حتى البينيفيس ديال لي دروا كاملين اللي كيعطي داك لو تيتر داز ليه لفلان اخر. داكوغ. دونك المهم هو لوندوسمون هو le transfert de propriété en grosso modo avec tout ce qui s'applique des différents droits tu dois bénéficier. Donc l'endossement est exprimé par les mots payés à l'ordre de. Payés à l'ordre de. Donc à l'ordre de فلان la signature il a akhiri. Donc les différentes parties sont les différentes parties. اولا عندنا لوندوسور. لوندوسور شنو هو لوندوسور؟ لوندوسور هي لا بيرسون اللي حولات اللي كتبات داكشي اللي اللور اللي حولات الملكيه من ليك ليه من ليك ليه زعما هو انت مثلا على سبيل المثال هو انت عندك لوندوساتير. لوندوساتير سي لو بينيفيسيير دو لوندوسمون هو اللي استافد من لوندوسمون زعما هو اللي سميتو مكتوبه تما زعما هي مكتوبه ا لوردر بيي ا لوردر دو اكس. دونك اكس هو لوندوساتير. وعندنا لو سيgnataire. Alors le signataire c'est le client qui a signé l'effet au départ, autrement dit celui qui a accepté ou souscrit le dudit effet de départ. Donc هو اللي غادي يخلص. لو سيgnataire هو اللي غادي يخلص. داكور. دابا اجي نشوفو كيفاش غنديرو لونجسترمون كونطابل ديال لوندوسمون. اذا ديما خصنا اون سيتوياسيون خصنا واحد الحاله خصنا واحد الوضعيه اللي خصنا ندخلو حنا في وسطها ونشوفو هذا وهذا وهذا باش نفهمو. اذا الحاجه الاولى شنو عندنا؟ نشوفو بعدا شنو هما لي بارتي اللي عندنا شنو هما الناس اللي عندنا اونتربريز مدمد هذه الاولى وعندنا لو كليون ديال مدمد هو بانا. داكوغ. دونك دابا نقراو لو 11 جويي دونك لو 11 جويي 11/7 الشركة مدمد adresse à son client Pana la facture numéro 128 عطات الكليان ديالها فاكتورة رقم في 128. شنو فيها الفاكتور فيها 11/7/2015 فيها لو مونطون اللي هو 20,000 درهم فيه لا غوميز اللي هي 5% هي 20,000 درهم 20,000 ناقص 500 هي 19,500 درهم TVA هي 20% دونك 3,900 درهم. اذا 19,500 زائد 3,900 هي 23,400 درهم. مزيان. دابا شوفوا شنو من بعد حنا عندنا 11/7 ما نساوش
ما نساوش لونشينمون، ما نساوش لونشينمون كرونولوجيك ولا التسلسل الزمني ديال الاحداث. 11 شهر 7 مزيان طا لا فاكتور. 15 شهر 7 Pana souscrit le billet à ordre numéro 70 au 21 novembre 2015. شهر 9 شهر 10 11. إذن le 20 juillet Medmed endosse le billet à ordre numéro 70 à son fournisseur Sony. إذن هنا شوفوا بعدا الناس. عندنا مدمد الكليان ديالو هو سوني، عندنا مدمد الكليان ديالو هو بانا، وعندنا سوني اللي الكليان ديالو هو مدمد. واخا مزيان. دابا هاد الشركات بانا غادي تصاوب ان بيا اوردر، لان البيا اوردر كيتصاوب لو كليان هو اللي كيكري لو بيا اوردر، وغادي دوزو لمدمد، ومدمد غيدوز البيا اوردر غادي يدوزو لسوني. اذا هادشي في تواريخ متغيره. ودابا حنا شنو هو المهم ديالنا؟ المهم ديالنا نشوفو كومون اون فا كيفاش غادي نكتبو التحول ديال الملكيه ديال هاد البيا اوردر. مي غيتحول هو الملكيه ديالو من مدمد لسوني. واخا وكيفاش غادي نكتبو في ثلاثه الشركات. دابا هذا هو لو طرافاي ديالنا. écrit à passer les écritures nécessaires au journal de l'entreprise industrielle Medmed. Passer les écritures nécessaires au journal de l'entreprise commerciale Pana. Passer les écritures nécessaires au journal de l'entreprise Sony. إذا عندنا ثلاثه ديال الشركات اللي خاصنا نشوفو. مدمد شنو دارت مدمد؟ مدمد بات لمن البانا. بانا شنو دارت؟ خلصات مدمد باش في الاول بوالو عطاتها والو، من بعد عطاتها البيا اوردر. البيا اوردر ديال بانا شداتو مدمد عطاتو لسوني. داكوغ. اذا هادشي 11 15 20 شهر 7. اذا نحافظوا على هاد الترتيب الزمني في الدين ديالنا. دابا ندوزو الجورنال ديال مدمد اللي هو الفورنيسور اللي باع البانا، سوسيتي بانا. دونك باع ليها vente de produits au Maroc puisque c'est une entreprise industrielle. هي مكتوبه هنا. الوغ باع ليها هنا 19500 شي اللي كاين في الفاكتور. 19500 تي في 20%. ضريبه اللي جمع هي 3900. اذا بانا خاصها تعطي المدمد 23400. داكوغ. دابا ندوزو لو 15 جويي 15 شهر 7 شنو دار؟ البيا اوردر بانا كتب واحد البيا اوردر اللي عطاه لمن عطاه المدمد، عطاه الفورنيسور ديالو. اذا هنا شنو دار المدمد حيد ديجا كليون، حيد هاد لاصوم هادي من لو كونط كليون، دوزو لاش من كونط، حيدو بهاد الاخر. الى كريديتي لو كونط كليون بانا et il a débité ou débita le compte client et fait à recevoir 34 باش هذيك 23400 تبقى فين؟ تبقى في لو كونت كليون et fait à recevoir، لان عطانا ان موين دو كارونتي اللي هو ان بيا اوردر نيميرو 70. واخا لو 20 juillet Medmed endosse le billet ordre numéro 70 à son fournisseur. C'est bon. قلب الاخر قال payer à l'ordre de monsieur tatatata à l'entreprise blablabla signature. OK. Donc puisque il a endossé donc تحولت الملكيه من la société Medmed la société Sony.
مزيان. بما انها تحولات الملكيه اذا ما بيني وما بين لا ديت اللي عندي انا عند الفورنيسور ديالي سوني غتنقص. اذا شنو غادي ندير؟ اسكو اون فا ديبيتي ولا اون فا كريديتي؟ pour que on débite, pour que on augmente un compte qui appartient à la classe 3 اللي كينتمي la classe 3 كنطلعوه من لو كوتي ديبي، وباش نديمينيوه كنهبطوه من لو كوتي ديبي، كنطلعوه من لو كوتي كريدي وكنهبطوه من لو كوتي ديبي. دونك غنهبطو لا ديت من لو كوتي كريدي، من لو كوتي ديبي، وكنحطو 23400 في لو ديبي ديال الفورنيسور سوني اللي كنحيدو سميتو، وكان انوليو هادشي اللي درناه هنا لان هادي سجلناها. دونك هادي مسجله، وباش نانوليو هادي كريديتيوها هنا بهاد لا سوم ديال 23400 كتكون كريديتي. دونك هاد انولات. دونك لو سولد في لو كونت شيماتيك ديال كليون اف ار ريسيفوار ايكال ا زيرو. مزيان. دونك شنو اللي بقى؟ هادي تنقصات من لو كونت فورنيسور اللي اساسا هو كان كريديتي، هو نورمالمون كيكون سولد كريديتور. داكور اوكي. دابا ندوزو الجورنال دو لونتربريز بانا. Bien. L'entreprise PANA, c'est quoi son délire, comme on dit? L'entreprise PANA, شرات. C'est une entreprise commerciale. Une entreprise commerciale. PANA. Donc, شرات achat de marchandises qui a été débité. État TVA récupérable. Alors encore, j'ai fait une faute. Hein. C'est pas classe 7. C'est 34. Voilà. 34,55 2. ديما كنتياش في الارقام 34,55 2. اذا état TVA récupérable sur les charges اللي غتكون ديبيتي هنا عادي لوبيراسيون نورمال. هنا بطبيعه الحال لونتربريز بانا في داك الوقت في شهر 11 شهر 7 الا كونستاتي لا ديت الدين، كونستاتات الدين شرات، ولكن شرات بالدين. مزيان. دابا عندنا الفورنيسور ميد. بيان. الوغ هنا الا لاحظتوا هنا كريديتي وهنا ديبيتي. علاش؟ انولا في 15 شهر 7 فاش هو الى سوسكري البيا اوردر حيد لا ديت. ماشي حيد لا ديت، حيد غير لا ديت اللي كاينه في الفورنيسور ميد وحولها للفورنيسور effet à payer puisque il a maintenant un effet qu'il doit payer à une échéance précise اللي هي le 21 novembre 2015. D'accord. داكشي علاش تحولات لان كونت اللي سميتو فورنيسور effet à payer. مزيان. لو 27 2015 حنا ما عندنا حتى شي علاقه بلو 27 2015. ما كاينش حنا ما كاينينش بانا ما كايناش في لو 27 2015. لو 27 2015 كاين الشركه ديال ميد مع سوني. حنا ما عندنا غرض. دابا ندوزو لو جورنال ديال لونتربريز سوني. شنو دارت؟ سوني شدات لي في دو كوميرس، شداتو من عند ميد وميد شنو يكون؟ ميد يكون سون كليون. دونك شنو شدات افي كليون افي ريسيفوار. وشنو حيدات لا كريونس. دونك لي كريونس اللي عندها بنفس القيمه حيداتها. اذا نورمالمون كليون كتكون ديبيتي، دونك سي توجور ان سول ديبيتور. حيداتو par le crédit du compte client med qui a été crédité. Donc 23400 créditat. Donc نقصات من le compte وهو débita le compte client FR recevoir ب 23400. Donc كنتمنى هاد الاكزرسيس يكون شويه وضح الامور باش كنركزوا على الكور ولا على الكور وعلى واحد المثال كنعطيو ليه اكزرسيس دابليكاسيون باش واحد يفهم اكثر
ومن بعد يقدر يدير التمارين بشويه بشويه، يقدر يغلط مره جوج ماشي مشكل، ولكن من بعد غادي يولف. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الكور ديال لي في كوميرس. الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نديرو لي سكونت، داكوغ. اذا كنخليكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.